بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مساء الخير عليكم ومرحبا بكم. ان شاء الله الفيديو تاع نهار اليوم يلقاكم بخير على خير وبصحة جيدة ان شاء الله يا ربي. اليوم جيتكم بواحد الوصفة كما نقولوا تاع وقتها، جات في وقتها، وصفة القلب اللوز. وصفة القلب اللوز معروفة عند كاع الجزائريين وكل واحد كيفاش يديرها. انا وصفتي ما نديرها كيما تاع المحلات ولا احسن، مانيش نشكر في روحي ولا بصح حيتيك انا تعجبني كي نشريها من المحلات ما تجينيش كيما اللي نديرها انا، parce que نديرها على اصولها كيما يقولوا على قانيها. هذيك هي، ما نزيد لها لا حليب لا لبن لا حتى حاجة، لا اضافات لا والو، نديرها على اصولها. واش نديرو في هذه الوصفة؟ هذه سهلة، انا حبيت نوريها للمبتدئات ولا اللي ما تعرفش ولا لي انا هذه تجيني 100%. واش ندير؟ نشري تشيشه الخشينه، الدقيق الخشين هو تشيشه الخشينه، ماشي المتوسطة وماشي هذيك هي. درت هنايا مقدار تاع رطل تاع التشيشه، مقدار تاع رطل يدير لي بهاد الكيسان، كي عيرتو بالكيسان دار لي 3 كيسان هكذايا، مقدار تاع رطل تشيشه 3 كيسان. واش زدت لهم؟ زدت لهم كاس وفايت الربع كاس معمر تاع السكر، وزدت واحد الربع فايت شوية قريب النص، يعني قريب النص تاع من تاع السكر. خلطتهم هنايا، راح لي المقطع كي خلطت السكر مع la vanille، مع راح لي المقطع. المهم بال grammage ندير 500 غرام تاع دقيق تشيشه مع 300 غرام تاع السكر، 300 غرام سكر. درت لهم قريصه الملح، مغرفه la vanille، وهذيك البويطه اللي وريتها لكم هذيك كيما يقولوا la vanille تاع مزهر، تجيك فيه ريحه المزهر. واش زدت لهم؟ نزيد لهم واحد 50 غرام entre زيت وسمن، 50 غرام زيت سمن ولا زبدة والزيت ولا زبدة سمن. المهم هي كي تجيك مليحة ديري زيت سمن يجيني هايل، ولا ما عندكش كاع يديك ديري غير الزيت، واش عليه هي normalement غير السمن. انا بصح كي نخلط لها زيت سمن 50 غرام، 50 غرام تجيني à peu près ربع من هذا، ربع الكاس، ربع هذاك الكاس، ربع تاع بين الزيت والسمن، ربع الكاس. نخلطهم مليح، نخلطهم. المهم شفتوني مع الاول اني خلطت مليح الحبيبات قبل ما نرمي لهم ليدام هذاك، وخلطتهم مليح. كلي لازم كل حبه تقيس اختها، كل حبه سكر تقيس اختها تاع الدقيق، ما عليناش. ومن بعد واش نزيد لهم؟ نزيد لهم نص كاس مخلط بين ماء ومزهر. في ال grammage هو à peu près 125 غرام بين ماء ومزهر مخلط، 125 غرام ماء ومزهر. نرونهم كيما نقولوا نرونو الطعام ولا كيما نرونو المقروط. شوفوا كي رونتهم، كي بديت حكمت une boule هكا دورتها بيدي، شفتوني كيفاش قاعدة ندور فيها بيدي، تشكلت une boule. normalement هذا هو القيس اللي درتو. هذه هي. واش ندير؟ نخبيه ونحطو في الفريجيدار، تحطيه à part، ماشي مهم فريجيدار، تخليه ال minimum 6 سوايع يرتاح. انا نديرو كيما نقولو نخليه la veille، نخليه la veille. هنا جيت نخليه كيما نقولوا ليلة كاملة يبات، ولا ال minimum ولا تقلقتي به ديريه على 8 تاع الصباح، طيبيه جواهه الزوج، هذيك هي. عاودي خدميه جواهه الزوج، ال minimum 6 سوايع، 6 سوايع يرتاح فيها. ما عليناش. اني جيت للشربه تاعي. الشربه تاعي واش درت فيها؟ درت كاس و à peu près نص تاع، ما لحقش النص، كاس ما لحقش النص تاع السكر. زدت لهم 3 كيسان ونص ماء، كاس ما لحق ما كاس سكر، وزدت له كاس واحد الربع كاس تاع السكر، ما لحقش النص. هو normalement في ال grammage 250 غرام تاع السكر مع 750 لتر مليلتر تاع الماء، 750 مليلتر تاع الماء، كيما نقولوا لتر غير ربع تاع الماء مع 250 غرام تاع السكر. اي شفتوني كيفاش درت له، ونخليه يغلي. نخليه يطيب، ورميت له شوية تاع القارص ونخليه يطيب. كي يبدا يغلي نحسب له واحد ربع ساعة، 15 دقيقة، ونطفي عليه ونخليه يبرد. لازم يبرد تماما، يبرد. انا نديرو في الفريجيدار باش يبرد لي. هنايا غدوه منك راني جيت لهنايا، جيت بقلب اللوز تاعي للعجين. واش ندير دوك؟ نبدا نعجنو à peu près 2 minutes، 3 minutes، نبدا ندي فيه ونجيب داخل هذيك الليان ديالي، نعجنو à peu près حتى تشوفيه تولى لك كيما نقولوا يتعسل، كلي يتعسل السكر، يطلق روحه ويتعسل. هنا جيت للمكسرات اللي حشيتهم به. شريت 10,000، 10,000، 10,000، 10,000، هذاك الجوز، 10,000 لوز و10,000 بندق. كاع درت 10,000 10,000 بلا شوية تاع الكاوكاو، زدت لها شوية تاع الكاوكاو. هذه الكمية déjà خدمت بها وزاد قعدت لي منها، وزيد ان شاء الله في كي يبدا رمضان راني نزيد ندير ان شاء الله سنيوه واحدة اخرى. هنا راني درت في السنيوه، انا هاد السنيوه ترفد لي حق تاع رطل دقيق، حق رطل دقيق. هذه دائما نخدم بها، هذه هي السنيوه تاعي. هنا جيت اني دوك واش ندير؟ كلي نرفد نص، la moitié تاع العجين تاعي تاع السميد، ندير نص من تحت، كلي نزربعو. شوفي كيفاش نزربعو، نعمرو في السنيوه تاعي. دوك واش نزيد؟ زدت شوية تاع المكسرات. شوفي نديرو في الوسط، شوفي كيفاش المكسرات ما رحيتهمش بزاف، كيما نقولوا خليتهم concassés، رحيتهم غير شويه، خليتهم باش تحسي القرميشه تاع المكسرات، ما رحيتهمش كاع غبره، رحيتهم concassés. دوكا زدت la moitié deuxième تاع العجينة تاعي تاع القلب اللوز، راني نكمل فيها. دوك نبدا نزربع فيها غير بشوية بشوية حتى نغطي كاع la surface. هذيك هي. هنا نسيت باش نرفد le diamètre تاع السنيوه تاعي. المهم هاد السنيوه انا ترفد لي رطل، ما نديرش سنيوه كبيره، هادي تجيني سوا سوا، parce que دوك هو تشوفيه انت حابط، بصح كي تشربيه ويطيب وتزيدي تشربي له الشربات تاعو يطلع شوية يتنفخ وتعاود يطلع لك شوية واسمو. وشنو ما ديريش في سنيوه ضيقه ولا صغيره، ديري في سنيوه متوسطه، كيما نقولوا تاع ال four، اللي عندها هكذا four صغير تاع ال four تاعها، تجيها سوا سوا. هنا واش نبدا نابلاتي فيه غير بالعقل، voilà، غير بالعقل، ماشي نزير ونبدا نعبز ومنا، نبدا غير بظهر المغرفه، نبدا غير بالعقل نابلاتي فيه. هنا واش زدت؟ راني نزيد نمشي فيه، نسقم له كيما نقولوا الوجه تاعو، la surface هذيك نسقمها ب la coupe-pâte، نمشي نمشي هي تسقم وحدها، وباش نجيبو تقريبا سوا سوا، باش ما تجينيش وحده جهة طالعه وجهه هابطه. هنايا واش جيت ندير؟ هنا راني نقسم لكم فيه، نوري لكم à peu près les traits هادوما نديرهم à peu près باش تعرفوا الحبات كيفاش ديروهم تاع اللوز. هنا راني نرشقلو في اللوز. اللوز ماذا بك تشمخيه ليلة في الماء، تشمخيه ليلة في الماء باش كي ديريه باش ما يتنحرقلكش في ال four. هنا اني ندهنو بشوية تاع السمن. هنا ماذا بك باش يجيك شباب يكون نوعية السمن تكون شابه باش يجيك شباب. هنا ندهنو بواحد شوية تاع السمن، ذوبت واحد شوية تاع السمن دهنتو، au même temps نخليه يرتاح واحد 20 دقيقة قبل ما ندخلو لل four، يرتاح 20 دقيقة قبل ما ندخلو لل four. هنا دخلته لل four او طابلي الجناب. هنا نوري لكم كيفاش طابو الجناب باش نزيد نشعلو من الفوق. هنا بالعاني عريتو هكذا، وريته لكم باش تشوفوا كيفاش نشعلو. هنا راهو طاب complètement، هو يطيب منا. جبت له الشربات فرغتها كاع، يتيك شربها كاع. كاين منين داك يشربها كاع وكاين منين داك ما يشربهاش كاع. هذا شربها لي كاع، بصح جا كيما نقولوا شرب هذاك هو قيسو، هذاك هو حدو، هذاك هو. شوفي هنا او شربها كاعيتك، وباشنو نعاود نردها لل four باش كيما نقولوا تزيد باش تشرب مليح ويبرد. هذيك هي، عاود رجعته لل four. وخليته شرب كاع ديك الشربات. هنايا بعد جازو عليه بزاف هكا واحد 4 سوايع، 5 سوايع. هي il vaut mieux باش تستهلكيه، il vaut mieux تزيدي تبيتيه. كي تبيتيه يعطيك واحد النتيجة ما شاء الله، يجيك خير من تاع المحلات. والله غير صدقوني غير يجيني خير من تاع المحلات. و surtout كي خنا بالعاني حطيت لكم هنايا المكسرات تاعي مخلطه هنا تاع المكسرات باش نعطيكم pour vous rappeler بلي راني دايرت له الجوز واللوز والكاوكاو والبندق. ولا ما عندكش ديريه هكذاك بلا ما تحشيه، ما عندكش ديري غير شوية كاوكاو وحشية بالكاوكاو، يجي ما شاء الله. انا موالفه نديرو بالكاوكاو، هاد المرة مولا بيتي قال لي ديريه لي هكذا، درته له هكذا. على ديك سميته لكم royal parce que راهو مفشش، راهو مفشش هايل، ويجي ما شاء الله، يجي بنين بنين والله غير خير من تاع المحلات. انا يعجبني القلب اللوز تاعي، هذه من الاخر، يعجبني القلب اللوز تاعي. تاع المحلات خطرات ما يعجبنيش، يا درا كيفاش واسمو، وديك الشربات خطرات تجي ما كل واحد وكيفاه. كاين صح اللي يطيبوه ما شاء الله، surtout تاع المحلات في باب الواد، كاين بعض المناطق يطيبوه ما شاء الله. وشاهدكم في الجنة وبقاو على خير، الوصفة ما خير.